إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ولا